يا الله، السلام عليكم اخوان. اليوم الفرخات بعمر 15 يوم يتمتعون بصحة جيدة ونمو سليم، وهذا كله يعود للعناية. اخوان، شوفوهم ما شاء الله كبرانين، حتى قوم يطيرون. وهذا يجي هنا على كتفي. تعال. اخوان، انا ابد ما امسكهم، ابد ما امسكهم، ابد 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 ما امسكهم. المسك مو زين، المسك يخليهم يتوحشون. قاموا ينسلون بنفسهم ويعتنون بنفسهم. يباعون على اخوهم نزل جوا. اعطيني احد سوني يجيبه، لا تلزمه، حاول تشيله بصبعك، خلي يصير رجليه يصيرن على صبعك. اعطيني اياه. عافية عافية بحسوني، عافية. وهذا حسوني المربي الصغير، عافية بحسوني، اعطيني اياه. شوف اخوان، وهذا يا جلاخ وصار هجوم. وهذه حجولهم.